نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: سيد الكلام العربية. وقال إذن أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بكتاب فخري وانطلاق لساني، ومرور أيامي ودفء مكاني، لغة الجدود ودربنا نحو العلا، وتناغم الياقوت والمرجان. هي نورس الطهر الذي ببياضه يعلو الزلال ملوحة الخلجان. رفعت علاها بالفخار لواءها، بالسيف والأقلام والبنيان. إخوتي في الله، بياض الصبح نور تظهر على ظلم الليالي، فيجعلها تتقطع في نفسها حتى أن كل واحد ينساها، كأنها كانت على ممر الدهر والأعوام. ويظل ذلك كله حتى يتغير الجو، فقد الإسلام سطع نوره على البراء، فكشف الدجى، فأنبت عشب الهدى، وقلع التقى، فأهدى الضال مسلك الوفاء، ونال العرفان من الطريق من جرى، وأثبته على الهدى، حتى حان لحياته المساء. ولا أملك إلا أن أنطق ما يقبله المنطق، بأن ينبوع الإسلام قد تفجر من حزن العربية البافية قصدا، الكافية فهما، الحادية انطلاقا، المانية انزلاقا، الثابتة أصلا، الكاشفة وزوها، والشافية بيانا. من طلبها ملك، ومن وجدها سلك، من سمعها وقف، ومن نزلها وقع، من أخذ منها حلو الجنان، ومن رغب عنها وافته النيران. لا تهجروها فهي سباتنا، لا تهجروها فهي سباتنا، وخلاصنا من خيبة الخسران، وخلاصة الخيبة الخسران، وخلاصة القول الطويل عبارة سارت بمعناها خطى ركبان، وما علينا إلا البلاغ المبين.